أروح أجلس عليك الله وبك الاعتماد يا من بك استلهم حروف الشعر وابدأ في القصيد. يا اثنين اثنين ليش هذا الظلم كلها والعناد وكف قصيد واطفيت شمعة كانت الضوء الوحيد لفرق عام وخمسة شهر والألم والحزن عاد رغم المعاناة ذي مضت وكيف فكرت أن تعيد فيما مضى الوالد وحزنه والألم والأضهاد وبعد ذلك جبت بلوى كل مرض ذاك الشديد وسبعة أشهر بالعناية والأطباء في جهاد وكم وسائل ضمن ذاك والنتيجة ما تفيد. قصيدة رثاوة تعزية من أبناء الشهيد وهم أبو هجرس عسكر وأبو جيزان عسكر تعبر على الألم والمعاناة والحزن الشديد الذي ألم بهم ويعيشون من بعد استشهاد والدهم وبعد ذلك تمر الأيام وبفارق زمني بسيط تشد والدتهم الرحال للالتحاق بوالدهم بعد معانا ومصارعة الألم والمرض الشديد الذي أصابها مما أدى إلى وفاتها بتاريخ 7 شعبان 1443 10/3/2022 رحمهم الله جميعا وأسكنهم فسيح جناته. القصيدة بعنوان فراق الوالدين يلحنها فايز أبو شمس الكليبي وعزفها أبو خيل عبد الفرحان وإيقاحها زياد فرحان مع تحية تسهيلات الفايز دمام. اسمك بدأت ألقى ولي يا رحمن يا رب العباد يا عالمي بالحال بيدك كل ما عبدك يريد من لسن أبو هجرس عليك يا الله بك الاعتماد يا من بكست الهم حروف الشعر وابدا في القصيد يا عام 20 عشت ايامك ومن بعدك حداد وشرك العاشر راح الوابو ضيا منا شهيد وانتقل لا حيث ما العيش الرغيد وفي سنة 21 كانت الأيام شداد والحزن والآلام ما ممزوج شرايين والوريد والحزن والآلام ممزوج بالشرايين والوريد صارعت الأيام والليالي كنت لها مثل المضاد وكل ما طابت جروحي صابني جرحا جديد فرحتي والله يفعل ما يريد ومر 9 شهر و10 شهر وليلي في سهاد وكل ما مر شهر والآلام كل يوم في تزيد وكل ما مر شهر والألم كل يوم فيني تزيد وشرف العمل جديد دي ما هنت فيها الرقاد ذي كم تمنيت أن أعيش في كل أيامه سعيد بس للأسف 22 قد نوافينا البعاد
عادل وصر لابد ما يكون العام 20 النديد والعناد وكفك ست وضفيت شمعه كانت الضوء الوحيد بفرق عام وخمسة أشهر والألم والحزن عاد رغم المعانا هذه مضات وكيف فكرت أن تعيد فيما مضى الوالد وحزنه والألم والأضداد ذلك جبت بالوك والمرض تاك الشديد وفي بداية شهر ثلاثة جك علينا بالنكاد ويوم عاشر بالحزن خيمك إلى يوم الوعيد ويوم عاشر بالحزن خيمك إلى يوم الوعيد يا أهلي محن نبض سثنا وغادر للبلاد وفي صميمه نار تشعل ذاب منا الحديد وفي صميمه نار تشعل ذاب منها الحديد ووسط القلب بنيانه يشيد يا ورده يا ليت وانا الضحيه والمراد وكل ما جاء شكتفى فيني وراح عنش بعيد الشاهد الله من فراق شمه نيت شربي وزاد وكيف هنالي وهجرس بعدكم حزنه شديد الشاهد الله من فراق شمعني تشربي وزاد وكيف هنا لي وهجرس بعدكم حزنه شديد يا كم بحضر شعاش وحبش كل يوم له بازدياد وكم بعطفش والحنان ذي كان له عندش وجيد يا والده كم كان بالله ذو عليش الاعتماد في البيت والأولاد وكنتي نور والضوء الوحيد يا الله يا ملاك وبأمرك يخرج الماء من جماد للوالدة ترحم وتسكنها بجنة الرغيد قدرات المطر يا من بيدك ما نريد تغفل عبدك بوضياء والوالده يا خير هاد
قلت ما صليت على من جاب هديه والزهود. محمدا صلوا عليه مرعد وحن رعد حريد. محمدا صلوا عليه مرعد حن ورعد رعيد.